عليكم ورحمة الله وبركاته. أسبوع مجنون يمكن إطلاق عليه لأنه أسبوع بالفعل مجنون. ابتدأ بالكلاسيكو بين الاتحاد والهلال وانتهى بما انتهى إليه بقلب الهلال النتيجة بعد أن كان خاسرا ب3 أهداف مقابل هدف. المباراة كانت جميلة في كل مراحلها، بدأها الاتحاد ب3 أهداف ولكن الهلال كالعادة عاد وتنمر على النمور واستطاع أن يقلب النتيجة بشكل مفاجئ. النصر كذلك تعملق هذا الأسبوع وكان نجم الأسبوع كريستيانو رونالدو وسانديو ماني. النصر بعد أن خسر مباراتين في البداية عاد مبتهجا وعاد ثائرا ليعود مرة أخرى بال5. النصر أصبح بأدواته الجديدة القديمة نجم على غير العادة. بروزوفيتش، كريستيانو رونالدو، غريب، سانديو ماني، يعني أسئلة كثيرة ونجوم كثيرة يطرحها هؤلاء النجوم على أن يعودوا مرة أخرى للمنافسة. صحيح أن الفريق في المركز السادس ولكنه استطاع أن يصحو بعد غفوتين، بعد هزيمتين استطاع أن يعود للمنافسة مرة أخرى. النصر غير كما يقولون. كذلك الحال بالنسبة للهلال الذي بدأ أيضا واثق الخطوة بالصدارة الجميلة التي حققها من أمام الاتحاد. إذن نحن أمام عملاقين النصر والهلال. الاتحاد لا يقل عنهما إطلاقا حتى بعد الخسارة من الهلال بهذه النتيجة. أعتقد ليست نهاية العالم. الاتحاد باستطاعته العودة، الاتحاد استطاع أن يحافظ على خلال 4 مباريات على نظافة شباكه وأن يجلب 12 نقطة كان مستحقا لها. أمام الهلال حدث ما لم يحمد عقباه، استطاع الهلال أن يتأقلم مع الأجواء وأن يفوز. أما النصر فهو الحكاية الأهم هذا الأسبوع. النصر الفريق القوي الذي كشر عن أنيابه بعد جولتين. كريستيانو رونالدو الفنان الذكي استطاع أن يبرهن للجميع بأنه مكسب وأنه نجم لا يشق له غبار، وهذه شهادة لا يمكن أن تضيف شيء لتاريخ كريستيانو رونالدو الذي يبدو أنه سينهيه داخل معاقل النصر. فريق النصر فريق مؤهل، فريق جميل، استطاع بعد أن كسب البطولة العربية أن يفوز وأن يكون نجما موحدا، نجما يعني فارسا. أما الهلال فكما قلنا لكم نجمه ميتروفيتش استطاع أن يكسب كل الأصوات هذا الأسبوع وكان بالفعل حقا نجم الأسبوع. سجل 3 أهداف وصنع الرابع لسالم الدوسري الذي رجح كفة فريقه. المترو أو الطرباج كما يقولون القوة الرابعة استطاع أن يكون نجم من نجوم هذه المباراة. أما ما كان مفاجئا لنا فهو الأهلي الذي خسر أمام الفتح بنتيجة قاسية ب5 أهداف مقابل هدف. الأهلي الذي تقاسم الحصة مع شقيقه الأهلي طوال 4 أسابيع خسر بنتيجة كبيرة جدا أمام الفتح، كانت بالفعل مفاجأة للجميع. هذا ليس تقليلا من الفتح ولكن لأن الأهلي المدجج بالنجوم وصاحب أعلى ثالث ميزانية بين أندية الصندوق يخسر بهذه الطريقة. حقيقة مفاجأة كبيرة لنا، مفاجأة كبيرة لكل المتابعين اللي تابعوا هذه المباراة. يبدو أن نجوم الأهلي الذين اختارهم هم يعني أقل حدة من النجوم الآخرين، يعني لا يوجد فيهم الحماس المطلوب الذي يهيئ لهم. نجوم صحيح نحن لا نشكك في محرز، لا نشكك في فيرمينو على نجوميتهم وعلى ذلك والعديد قس على ذلك العديد من النجوم الموجودة في الأهلي، حقيقة نجوم ممتازة، ولكن يبدو أن القوة الناعمة في الفريق الأهلاوي لم تكن أو لم تجلب له الحظ. أما الفتح فكان بالفعل النجم الكبير والنجم الأوحد في هذه الجولة التي كان شعارها خماسية. إذن ملخص القول أن هذا الأسبوع الذي تجرع فيه الجارين الأهلي والاتحاد 9 أهداف دفعة واحدة لم تكن في الحسبان. الاتحاد الذي تقدم كما قلنا ب3 وعاد الهلال ليفوز ب4 مقابل 3 أهداف. الأهلي الذي بدأ أمام الفتح بالتسجيل بشكل مبكر عاد ليخسر ب5 أهداف. إذن هناك خلل في الجارين وخاصة الأهلي، وإن كان الاتحاد أيضا لديه خلل لكن يعني يخف بشكل يعني بسيط عن الأهلي الذي طمع محبيه
في أن يفوز بالدوري هذا الموسم، ولكن يبدو أن هذه النغمة قد تقل قليلا إن لم يعدل أوضاعه في الأمتار الأخيرة وفي الأمتار الأولى الآن نحن. فالفرصة الآن لا زالت مواتية للاتحاد، للأهلي، للهلال، للنصر لتثبيت.